كليب دش يو نو. لك موتور ارحب يسعد دينك، لك ارحب. لك لا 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 لا. لما سألتك ليش مفارق ما رديت، لك ليش ما رديت. خبيت الغصاب قلبي وانت مشيت، لك ليش مشيت. انا لما سألتك ليش مفارق ما رديت. لك خبيت الغصاب قلبي وانت مشيت. انا يا ريتني دمعة بعيونك لما بكيت. انا يا ريتني دمعة بعيونك لما بكيت. حبيبي موتور والله صرت اخاف اذا في شيء المي، العصير ليمون. اوكي listen. كتبت لك جوات عيوني دمعة وآخ، لك بيبي دمعة وآخ. أنا جرح بصوتك عم بسمعها وما بنساه، لا والله ما بنساه. كتبت لك جوات عيوني دمعة وآخ، دمعة وآخ. أنا جرح بصوتك عم بسمعها ما بنساها بيبي، أنا ما بنساها. أنا حتى يطلع فجر جديد وبستنى. أنا حتى يطلع فجر جديد وبستنى. لا بستنى. الله أكبر. بدكن زينة؟ لا إله إلا الله. يا زينة، يا زينة. أنا من سوريا، والله من سوريا. والله راحت أخدوها، لك ليش يا الله. لك هوفا يا ودت بجيز على فوق يا إيزان. راسي والله صار يوجعني العمل. استنى شوي رواق. بدي اوطي شوي الضوء يا زلمة من النعمين. لا طفيته هيك. فرجي. لا ليه كويس. ها رح نام. انا رح نام. استنى والله انا صار يوجعني يا زلمة. خلاص. انا حياتي زي مماتي الدنيا وزينة.
Nederlands. Tuurlijk! Wat denk je zelf? Jee! Hallo! عوضك عني الليلي عوضك عني الليلي قربك مني الليلي شو حكيتي عني اسمع يا ولد اسمع بحبك أنا لك داخل طولها داخل إيدا داخل قلبها لك لزينة لك هوفا يا ودد بيتي زلفوك يا إيزاد أما هو يبت حبيبتي أنا من سوريا والله من سوريا والله راحت أخدوها لك ليش يا الله وين عسال كبوف بين الدراري سبحان الله شو تسمعوا شو نحط لكم غنية